رديتيني خداع في ال marché نبيع البطيخ، في الجغرافيا رديتيني مافيا، في التربية المدنية والتربية الإسلامية. انا ننصحكم باش ما تسهروش، سيو باش نوضوا بكري. Le meilleur moment اللي تريفيزي الصباح بكري. ايه، شو بغيت نقول لكم؟ تاكل bien، كثروا اللوز، كلوا اللوز، الكاوكاو، الحوايج هادو، القرقاع وكلش، كثروا القرقاع. تاكلوش دلاع شوي، دلاع après l'examen. الكاوكاو، اللوز، القرقاع، كاع هاد الامور هادو، الزريعه، كاع هاد الامور اللي فيهم ملاح l'énergie. الكاوكاو زعما رخيص par rapport اللوز، ولا اللي يقدر كل واحد. القرقاع تاني، القرقاع هو meilleur. القرقاع كي تضرب القرقاع تقرقع كلش، طرطق كاع.